تخيل فيروساً يقتل أكثر من 50% من الإصابات. بينما ظن العالم أن كابوس الأوبئة انتهى مع كورونا، عاد إيبولا ليظهر من جديد وبشراسة أكبر، بوجه جديد في السلالة الحالية بوندي بوجيو. ولذلك فإن منظمة الصحة العالمية أعلنت حالة الطوارئ القصوى بالفعل. لكن لماذا يرتعد الأطباء من هذا الاسم تحديداً؟ وهل صحيح أن بعض الدول بدأت بالفعل إعلان الطوارئ في مطاراتها؟ الخبر ليس مجرد تفشٍ في إفريقيا، الخطر يزحف. واليوم سنكشف لك حقائق قد تصدمك عن السلالة الجديدة التي لا يوجد لها لقاح حتى الآن. ابق معي للنهاية، لأن ما ستسمعه اليوم ليس مجرد أخبار، بل هو دليل بقاء. وسأصحح لك معلومات مضللة قد تسبب كارثة إذا صدقتها. خلال الأيام الأخيرة عاد اسم إيبولا ليتصدر الأخبار العالمية، ومنظمة الصحة العالمية رفعت مستوى التأهب لأعلى درجة. وبؤر الانتشار الحالية تتركز في جمهورية الكونغو الديمقراطية وأوغندا. والمقلق ليس فقط عدد الإصابات، بل سرعة التحرك. فدول عديدة ومن بينها مصر أعلنت تفعيل إجراءات الترصد الوبائي في المطارات. لكن هل يعني هذا أننا في جائحة مثل كورونا؟ الإجابة المختصرة لا، لأن إيبولا فيروس مختلف تماماً في طريقة هجومه، وهذا ما يجعله أكثر رعباً وأقل انتشاراً في نفس الوقت. إيبولا ليس فيروساً جديداً، فقد تم اكتشافه أول مرة عام 1976 قرب نهر إيبولا، ومن هنا جاء الاسم. وهو ليس مجرد مرض، بل هو حمى نزفية، وهو من أخطر الفيروسات المعروفة لدى البشر بسبب معدل الوفيات المرتفع جداً. ففي بعض موجات التفشي السابقة وصلت نسبة الوفاة إلى أكثر من 50% من المصابين. الفيروس ينتقل للإنسان من الحيوانات البرية مثل خفافيش الفاكهة. والآن ركز معي في هذه النقطة لأنها ستريحك قليلاً. إيبولا لا ينتقل عبر الهواء لمسافات بعيدة مثل كورونا، ولكي تصاب بالعدوى تحتاج لتلامس مباشر مع سوائل جسم الشخص المصاب كالدم أو اللعاب أو العرق أو القيء. لهذا السبب هو ينتشر داخل الأسر والمستشفيات أكثر من انتشاره في الأماكن العامة المفتوحة. إذن، لماذا يخشاه الأطباء؟ لأن إيبولا يدمر الجسم من الداخل. في البداية سيخدعك بأعراض تشبه الإنفلونزا تماماً، فتحس بحمى وإرهاق شديد وصداع وألم في العضلات والتهاب بالحلق. لكن بعد أيام يبدأ الجحيم الحقيقي: قيء وإسهال حاد وآلام البطن وفقدان الشهية، وفي الحالات الشديدة نزيف داخلي وخارجي وفشل في الكبد والكلى، وهبوط حاد بالدورة الدموية وفشل متعدد في الأعضاء. وهنا تصل نسبة الوفاة إلى 50% وأحياناً 90% في بعض السلالات. وهنا أسألك، هل تعتقد أن أنظمتنا الصحية تعلمت الدرس من كورونا وأصبحت جاهزة لمواجهة وحش كهذا؟ اكتب لي رأيك في التعليقات الآن. التفشي الحالي للفيروس مرتبط بسلالة تعرف باسم بوندي بوجيو، وهي واحدة من أخطر سلالات فيروس إيبولا المعروفة. والخطير في هذه السلالة أنه لا يوجد حالياً لقاح متاح لها بشكل واسع، وهو ما زاد من حالة القلق الدولي. ووفقاً للتقارير الرسمية تم تسجيل 88 حالة وفاة يشتبه في ارتباطها بالمرض، إضافة إلى 8 حالات مؤكدة مخبرياً، وأكثر من 300 حالة اشتباه بالإصابة حتى يوم السبت 17 مايو 2026 في مقاطعة إيتوري شرقي جمهورية الكونغو الديمقراطية. ومع تزايد حركة السفر والهجرة داخل المنطقة، تخشى الجهات الصحية من انتقال العدوى لدول أخرى. وتعتبر الحدود بين الدول نقطة خطيرة، لأن الفيروس قد ينتقل مع الأشخاص قبل تشخيصهم، خصوصاً في المناطق التي تعاني من ضعف الخدمات الصحية أو الحروب والنزاعات أو صعوبة الوصول للرعاية الطبية. وهذا ما يحدث حالياً في بعض مناطق الكونغو. والسؤال الآن: هل يمكن أن يتحول إيبولا إلى جائحة عالمية؟ حتى الآن
معظم الخبراء يرون أن احتمالية تحوله إلى وباء عالمي واسع مثل كورونا لا تزال منخفضة نسبياً، والسبب أن انتقاله يحتاج إلى احتكاك مباشر وسوائل جسم ملوثة، لكن هذا لا يعني الاستهانة به، لأن أي خلل في أنظمة المراقبة الصحية أو تأخر في العزل والتشخيص قد يؤدي إلى تفشيات خطيرة محلياً وإقليمياً، لأنه للأسف حتى الآن لا يوجد علاج سحري يقضي على إيبولا بشكل كامل، لكن توجد بعض العلاجات الداعمة التي قد تحسن فرص النجاة إذا تم التدخل مبكراً، مثل تعويض السوائل داخل الجسم ودعم ضغط الدم وعلاج الالتهابات المصاحبة ومراقبة وظائف الأعضاء. أما بالنسبة للقاحات فهناك لقاحات لبعض السلالات، لكن السلالة الحالية بوندي بوجيو لا يوجد لها حتى الآن لقاح فعال متاح بشكل واسع، وهذا ما يجعل الوضع أكثر حساسية. وبالرغم من أن فيروس إيبولا خطير جداً، إلا أن الوقاية منه ممكنة إذا تم الالتزام بالإجراءات الصحية الصحيحة، خصوصاً أن الفيروس لا ينتقل بسهولة عبر الهواء مثل الإنفلونزا أو كورونا. الوقاية من هذا الفيروس ممكنة وبسيطة، لكنها تحتاج صرامة. فتجنب الملامسة، أي لا تلمس سوائل جسم أي شخص تظهر عليه أعراض الحمى. والنظافة، فغسل اليدين ليس رفاهية، هو خط الدفاع الأول. وبالنسبة للحيوانات، ابتعد تماماً عن التعامل مع الحيوانات البرية النافقة أو لحومها غير المطهية جيداً. وفي وقت الأزمات فالشائعات تقتل أكثر من الفيروس، فاعتمد فقط على منظمة الصحة العالمية ووزارات الصحة الرسمية. فهل تعتقدون أن وسائل التواصل الاجتماعي أصبحت تساعد الناس على الوعي الصحي؟ أم أنها أحياناً تنشر الخوف والمعلومات الخاطئة أكثر من الحقيقة؟ شاركونا رأيكم. وربما أكبر درس تعلمه العالم من كورونا أو كوفيد-19 هو أن الاستعداد المبكر أهم من العلاج المتأخر. فكورونا كشف أن أي فيروس جديد قد يغير العالم خلال أسابيع، ولهذا أصبحت الدول اليوم أكثر حساسية تجاه أي تفشيات وبائية جديدة. لكن رغم ذلك لا تزال هناك تحديات كبيرة، كنقص الأنظمة الصحية في بعض الدول، وضعف الوصول للقاحات، وتأخر اكتشاف الحالات، وكلها عوامل تجعل العالم في حالة مراقبة دائمة. فيروس إيبولا عاد ليثير القلق مجدداً، لكن الوضع الحالي لا يعني أننا أمام كارثة عالمية مؤكدة. فحتى الآن الفيروس لا ينتشر بسهولة مثل كورونا، لكنه شديد الخطورة عند الإصابة، والسلالة الحالية تثير القلق بسبب عدم توفر لقاح واسع لها. ولهذا تعتمد المواجهة حالياً على الاكتشاف المبكر والعزل السريع والتعاون الدولي الصحي. وفي النهاية، الأوبئة تذكرنا دائماً بحقيقة مهمة، وهي أن صحة العالم مترابطة، وأن أي مشكلة صحية في منطقة ما قد تتحول إلى قضية عالمية خلال وقت قصير. ولكن برأيك، هل العالم اليوم أكثر جاهزية لمواجهة الأوبئة؟ أم أن البشرية ما زالت معرضة لصدمة صحية جديدة في أي لحظة؟ اكتبوا آراءكم في التعليقات، وإذا لمست شيئاً مفيداً بهذه المعلومة، ادعم الفيديو بلايك وشاركه مع شخص تعتقد أنه بحاجة هذه المعلومات. ولا تنسوا دعم القناة بالاشتراك وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد عن الصحة والتغذية والأخبار الطبية المهمة. دمتم بصحة وعافية. تنويه: هذا الفيديو لأغراض التوعية الصحية فقط، ولا يغني عن استشارة الطبيب المختص.